كده جنب بعض. امم ماشي. هنكسر كل الدركسيون على الجنب اللي انا هشحن فيه. بقول لك هنشحن فيه. هنشحن فيه ايه؟ هنشحن فيه كونتينر. اي حاجه. نرجع بقى شويه شويه كده. بسم الله. بس انا حاسه المره دي انا قريبه ولا هو المره دي احنا كويسين كويس حلو. كده. بعد كده نرجع مره ونص. نرجع لغايه فين؟ لحد ما المرايه تيجي عند الفانوس او وش العربيه. انا حاسه انه هيخبط المره دي. مش انت حاسه كده؟ احنا عدينا بمراحل. بصي المرايه فين والفانوس فين. طب اعمل ايه المفروض انا بعد هنطلعهم كده؟ قدام، هنطلعهم قدام تاني. انت رجعتي سرحتي. ايوه مش فاهماني برضو. ما أنا مش هطلع عارفة. قدام سنه لغايه لما بس اعمل ايه بقى؟ بصي بقى احنا المفروض بنقف هنا. اخر خطوه بنعمل ايه في الدريكسيون؟ دي اخر خطوه بالنسبه لي. بعد ده كله اكمل عدلته ولا بلف بعوج تاني على جوه؟ اكمل عدلته على بره. احنا قلنا بنكسر على الركنه كام مره؟ مره واحده. حلو. المره دي اخر خطوه بنكسر فين؟ على بره بقى. يلا بينا واحده واحده عشان القايم ده والعربيه اللي قدامي. فانا بدخل ايوه زي ما انت داخله كده. بصوا بالسنتي بيني وبين العربيه اللي قدامي. واحده واحده. بس كمان هرجع لغايه خلاص انا كده عدلت. انا حاسه اني اتعدلت قوي. ايدك معلش. كمان سنتي. كمان لسه بتظبط. بصي انا كده بس خلاص انا كده عدلت. بس. انا ماشيه كده مع الرصيف. كده انا ظبطت شكلي قدام العربيه اللي قدامي. بظبط نفسي على العربيه اللي قدامي. لو هي واقفه مظبوط فانا شبهها. تمام. بعد ما اخلص بس بعمل انا ايه في حاسه انها الدريكسيون؟ معوجه من هنا، بس من هنا مظبوطه. مش فاهمه الدريكسيون بعمل ايه فيه بعد ما اخلص؟ بعدين بقى. يلا عدليه اهو يا جدع. ملخبطوني. المرايه اللي جنبي. بس زي الفل. بس انا حاسه ان احنا ما احنا كده مش مبوظين على بره من ورا. لا انا حاسه ان احنا زي الفل. والله